أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله العظيم وبحمده يا مفيد يا مجيب سبحان الله العظيم وبحمده يا مؤيد يا مبيد سبحان الله العظيم وبحمده يا بعيد يا قريب سبحان الله العظيم وبحمده يا منيع يا سميع سبحان الله العظيم وبحمده يا حنان يا منان سبحان الله العظيم وبحمده يا جليل يا جميل سبحان الله العظيم وبحمده يا حكيم يا قديم سبحان الله العظيم وبحمده يا قدوس يا سلام يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث حسبي الرب من المربوبين حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الله رب العالمين حسبي من هو حسبي من لم يزل حسبي من كان مذ كنت لم يزل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبرة تكبير يا خير المصورين ويا خير المعطين وأرزقني وأرزق إيالي من فضلك الواسع وإنك ذو الفضل العظيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم يا بديع السماوات والأرض من جميع ظلم وجرم وإسرافي على نفسي وأتوب إليه اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان الحنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام